كي راكم البنات؟ اليوم رجعت لكم بواحد الوصفة اللي هو طاجين الزيتون ب les boules. ça y est، شوفوا، قطعت البصل قطع صغيره، درت الزيت، درت الرند ودرت الزروديه قطعتها. هنا عندي كمية تاع الزيتون اللي كنت طيبته من قبل. ça y est، الكميه. عندي الطماطيس تاع القوطي والطماطيس تاع الحبه. انا نقلي بارد في بارد. عندي هنا سكنجبير وعندي فلفل اسود. نقلي مدة 2 دقائق فوق النار، من بعد نمرقو بالماء سخون ونخلو هذا الزيتون. اول شيء نخلو هذا الزيتون الزروديه يطيبوا. دركا نجو نخدمو les boules. طاجين الزيتون راه طابلي، قليت البطاطا. دركا نجو نخدمو les boules. les boules شافيهم شوية تاع الملح، المعدنوس، فلفل اسود وكمية تاع لحم المفروم. نديرو هنا كمية تاع الخبز الملحي اللي كنت قليته، وعندي حبه تاع البيض ما نديرهاش كامل. ça y est، نديرو بشوية ونشوفو. نديرو شوية تاع البيض، نستعملو فرشيطه ولا يديكم ولا كيما حبيتو، وتخلطوا مليح. راني كورت les boules. انا هادو les boules غادي نقليهم في الزيت. تحبوا تقلوهم وتقيسوهم في المرقه، يزيدوا يكملوا طيبهم كان حتى.